انت بتكون ابنه لسليمان شاكر؟ ايه انا، شو بدك؟ انت يلي قلت لهاد مين بتكون؟ ايه قلت له. وهو شو قال؟ قال مين ما كنت تكون. انت بتعرف مين هذا سليمان شاكر يا ابني؟